ظل هذه الأمور الاقتصادية الصعبة تستمر ممارسات الاحتلال التركي وعدوانه وجرائمه ضد أهالينا في الشمال السوري. طبعا هذه الجرائم اختلفت بين جرائم اقتصادية من خلال محاولة فرض الليرة التركية على الأهالينا في المناطق المحتلة، وأيضا محاولة فرضها على المناطق المحتلة في تل أبيض ورأس العين، إلا أن أهالينا في هذه المناطق يحاولون قدر المستطاع رفض سياسة التتريك التي تمارسها الدولة العثمانية ومرتزقتها، بدءا من إحلال العملة التركية إلى تغيير أسماء المعالم والمناطق والشوارع إلى أسماء تركية بدلا من أسمائها الكردية أو أسمائها العربية الموجودة فيها. طبعا هذه السياسة التي تهدف إليها تركيا هو محاولة لسلخ جزء من سوريا من الدولة السورية وضمه للأراضي التركية، إضافة إلى منح الجنسية للمرتزقة الموجودين في هذه المناطق والذين يقاتلون بإمرة الضباط الأتراك. تركيا تستمر في هذه الأفعال إلى جانب التغيير الديمغرافي، إلى جانب نشر الإرهاب في هذه المناطق، إلى جانب ممارسات تندى لها جبين الإنسانية. طبعا في ظل هذه الإجراءات التي يقوم بها الاحتلال التركي التي ذكرناها من ما جرى للنساء في عفرين وما أيضا استبدال العملة السورية بالعملة التركية، نرى أن النظام لم يتخذ أي موقف رسمي بهذا الأمر، ونستغرب هذا الصمت. ربما يكون هنالك قبول من النظام بهذه الممارسات لأنه لم تصدر أي إدانة من النظام حول هذه الممارسات، رغم أنها أدانتها جميع منظمات حقوق الإنسان وأدانتها الإدارة الذاتية وبعض الدول، إلا أن النظام لم يصدر منه أي موقف، رغم أن هذه الأراضي تعتبر أراضي سورية، ورغم أن هذا الشعب بكافة مكوناته هو من الشعب السوري. فهذا دليل أن هذا النظام ليس همه هذه الأرض وليس همه هذا الشعب، بل همه فقط الاستمرار بالكرسي الحكم والبقاء فيه دون الالتفات لمطالب الشعب. طبعا المجتمع الدولي الآن لديه مسؤوليات يجب عليه التدخل لوقف تركيا ولكبح جماحها عن جرائمها بحق الشعب السوري بكافة مكوناته في الشمال. طبعا وعلى رأس هذه الدول اللي هي أمريكا وروسيا مطالبين بالضغط على تركيا للانسحاب من هذه المناطق والسماح بعودة الأهالي. طبعا لا حل للأزمة السورية إلا الحل السياسي، ولا حل للأزمة السورية إلا بخروج المحتل التركي من كافة مناطق الشمال السوري. بدون هذه الأمور لن يكون هناك أي حل في سوريا لهذه الأزمة.